ها انا السعيان اللي كنتو كتعايروني كتقولوا لي راه ما عندكش، انا كناكل الحمد لله. شو الشلاضه كناكل الحمد لله. دابا راه كناكل غير المبردات كاع، ما كناكلش الخبز. شو الشلاضه تبارك الله في المغرب ديالنا الحبيب، الخيرات الحمد لله. كنتو كتعايروني المجرمين، كنتو كتعايروني كتقولوا لي راه ما عندكش فقير. ايوا انا كناكل الخيرات. شوف العصيره كناكلو كنجبدو بهذا الغزال هذا. لعيني عين الله، ولكن واخا هكاك واخا عطاني ربي الحبيب الوسخ ديال الدنيا متواضع الحمد لله، كندير الخير مع الناس كيعرفوني. والله العظيم الصراحة ديال الله الا كنت كناكل غير الخبز واتاي وقتلني حرق ليا القلب ديالي داك الخبز واتاي، حيت كنت فقير، الوالدين ديالي الحالة ضعيفة ما عندهمش، وخويت البلاد الحمد لله ودبرت على راسي وليت بخير وعلى خير. انا راه ما غادرش ارض الوطن، مشيت لامريكا ولا درت لاباس غير في المغرب الحمد لله. علاش تنقول لكم اودي المغرب راه بلاد الخيرات، خص الانسان يدير السبب، ما يبقاش غير ناعس. عاد نجبدو هاد العصير شي شوية، عطينا شي شوية د المقويات. الله هادشي كيقوت القلب. الحمد لله الحمد لله والشكر لله. غير المبردات، ها الشلاضه والفكوس.